السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ espérons que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. alors la vidéo ديال اليوم طلبت مني بزاف ديال المرات concernant l'examen régional concernant التلاميذ ديال اولى بكالوريا. طلبتوها مني بزاف في اللايف اللي ديجا حطينا dernièrement وفي لي كومونتير وفي الانستغرام وفي كلشي، واللي هي لا كيسيون ديال لا سيتوياسيون دو باساج. بزاف منكم كيلقى مشكل في هاد لا كيسيون، ما كيعرفش يسيتوي لو باساج اللي كيتكون محطوط ليه. كيف ما كنعرفوا دائما ولا جينيرالمون ليكزامان ريجيونال كيكون عندنا فيه ان تكست ومن موراه كيكونوا دي كيسيون دو بيان هذا ليتود دو تكست بيان دي كيسيون دو كومبريهنسيون. ومن بين هادوك لي كيسيون ديال لا كونتكستواليزاسيون كيكون عندنا لا فيش دو ليكتور اي لا سيتوياسيون دو باساج. هاد لي دو كيسيون تيكونوا سور، ما تيكونش زعما فيهم شي لبس اولا ما يقدر ما يتحطوش، دائما تيكونوا. واليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لا سيتوياسيون دو باساج كيفاش كتخدم. يعني اغلبيه ديالكم ما كيعرفوش ياثروا النص. شنو هي لا سيتوياسيون دو باساج؟ هو تاثير النص. كيفاش نقدر ناثر هذاك النص اللي قدامي ونعرف الاحداث اللي وقعوا قبل منه ولا اللي وقعوا من موراه ولا شنو الاحداث اللي كنتكلموا عليه. هادشي اللي غنشوفوا ان شاء الله في هاد لا فيديو. خليكم معايا حتى الاخر. بالنسبه لا سيتوياسيون دو باساج كاينين عندنا 3 تيب. خاصنا نكونوا عارفين عندنا 3 تيب دو سيتوياسيون دو باساج، يعني 3 ديال الانواع ديال لا سيتوياسيون دو باساج. وهاد لي 3 تيب كيتحددوا سا ديبون لا كيسيون اللي كتطرح عليكم في ليكزامان ريجيونال. يعني ديبون دو لا كيسيون اللي غادي نطرحوا عليكم في الامتحان الجهوي، انت غادي تقدر تجاوب بلا كيسيون بيان بلا ريبونس اكزاكت ولا لا بون ريبونس ou bien la réponse la plus correcte. Alors, لو تيب الاولاني كيتطرح فيه لا كيسيون ديال لا سيتوياسيون دو باساج على هذا الشكل: situer le passage par rapport à l'œuvre ou bien dans l'œuvre. الا لقيتيو une question فيها كيطرحوا لكم فيها لا كيسيون ديال لا سيتوياسيون دو باساج بحال هكا، كيقولوا لك situer le passage par rapport à l'œuvre ou bien situer le passage dans l'œuvre. هادو بجوج بهم كيكونوا في ان سول تيب، يا اما بارابور على لوفر يا اما دون لوفر. بجوج بهم بحال يعني بجوج بهم كيعنيو نفس الشيء. هذا بالنسبه بهذا الشكل هذا ديال لا كيسيون كنجاوبوا عليه بواحد الطريقه معينه. النوع الثاني اللي هو situer le passage par rapport à ce qui précède. situer le passage par rapport à ce qui précède يعني اثر لي النص انطلاقا او لا من خلال ما سبق. بالنسبه للكيسيون الاولى كيقول لك اثر لي النص وسط النص نيت، يعني انطلاقا من النص، انطلاقا من الاحداث اللي عندك في النص كتاثروا. وهنايا كيقول لك انطلاقا من الاحداث اللي سبقوا، يعني خصك ضروري تذكر ليه الاحداث اللي سبقوا هذاك لو باساج اللي انت قدامك، يعني خصك تكون على درايه بالاحداث ديال لوفر كامله. وبالنسبه لا troisième question bien type numéro 3 تيقولوا لك situer le passage point، يعني ما كيطولوش معاك لا كيكتبوا بجوج كلمات situer le passage. الا عطاوك situer le passage هنايا كتكون عندك القضيه شويه ماشي من خلطه ولكن شويه فيها الخدمه. بالنسبه هاد لي دو كيسيون غادي نشوفوهم دابا. تو دابور بيان سور غادي نشوفو حتى لا troisième ou bien le troisième type اللي هو situer le passage. alors بالنسبة للنوع الأول اللي هو situer le passage par rapport à l'œuvre ou bien situer le passage dans l'œuvre كنجاوبوا عليه بالطريقة الآتية. عندنا واحد القاعدة اللي كنتبعوها أو اللي خصكم تحفظوها باش تقدروا تجاوبوا على لا كيسيون دو سيتوياسيون دو باساج على حساب شنو غيطرحوا عليكم هما ولا النوعية ديال لا كيسيون اللي غتطرح عليكم. الا تطرحات عليكم نوعية ديال situer le passage par rapport ou bien dans l'œuvre غادي تجاوبوا عليها كالتالي. اول حاجه في الاستراتيجي وبيان في القاعده كنسبقوا لو جونغ، كنذكروا لو جونغ ديالاش لو جونغ ديال لوفر بيان سور، كنتبعوها لو تيتر ديال لوفر، كنتبعوها لوتور، كنتبعوها لا دات دو باريسيون، ومن موراها عاد كنتبعوها لي زيفينمون ديال هذاك لو تكست اللي قبالتي ولا اللي قدامي. الوغ باش نقدروا نفهموا انا حاطه لكم ان اكزامبل. الوغ سوبوزون تحطات لكم لا بياس ou bien le passage ديال فاش خرجت أنتيغون في الفجر باش تدفن الاخ ديالها، يعني لا دوزيام سين، يعني سين نيميرو
2 من مورا لا سين ديال لو برولوغ. لا سين نيميرو 2 فاش خرجت وشافتها لا نوريس. سوبوزون تحطات لكم هادي، شنو غادي نقدر ندير انا هنايا؟ عطيتكم اكزامبل نتوما غتطبقوه على ليكزامبل اللي غيتعطاكم في الامتحان ان شاء الله. مثلا تحطات لكم هذيك لا سيتوياسيون ديال هذيك لا سين، غادي نقول غنطبق هاد القاعده اللي حطيت لكم هنا. لو جونغ غنبدا بلو جونغ، جيسبر يكون كيبان ليكم، معرفتش كيبان ولا لا، نقرب هكذا احسن. غنسبق لو جونغ سو تيكست اي تيكستري. دائما كنبدا سو تيكست اي تيكستري، يعني هذا النص مقتبس اولا مقتطف اولا اكستري، يعني اكستري هي مقتطف ما نعرف بالعربيه. de la pièce de théâtre entre parenthèses tragédie moderne Antigone. دائما كتب الا كانت عندكم انتيغون نقولوا بياس دو تياتر او بيان بياس تياترال وديروا اونتر بارونتيز تراجيدي مودرن، باش هكذا ما تعطيش المصحح الفرصه انه ينقص لك شي نقطه. يعني كتوري انك انت على درايه ان هذاك النص ولا هذيك لوغ راها تراجيدي مودرن وبياس تياترال على فوا. يعني كتوري انك راك عارف، ما تخليش ليه الفرصه باش ينقص لك واخا 4 نقطه، ديرهم بجوج وتهنى باش هكذا يعرف يقول هذا الانسان ولا التلميذ راه واعي وعارف. سي با لا بين انني نحرمو من النقطه ديالو. Ce texte est extrait de la pièce de théâtre tragédie moderne entre parenthèses Antigone. يعني هذا النص مقتبس من البياس تياترال tragédie moderne Antigone. يعني هنا ذكرت لو جونغ اللي عاطيني هنايا ذكرته. بياس دو تياتر هو لو جونغ tragédie moderne حتى هو جونغ. Antigone ذكرت لو تيتر. هنا خصني نذكر لوتور de son écrivain français Jean Anouilh. هنا ذكرت لوتور. Publié en 1944, هنا ذكرت la date de parution. عاد تبقى لي l'événement de texte. Virgule. Dans ce passage, le narrateur parle d'Antigone quand elle sort à l'aube pour enterrer le cadavre de son frère Polynice. يعني هنا كنحاول انني نعطي فقط l'événement اللي مهيمن او اللي سائد في هذاك النص، واللي هو الفكره العامه، واللي هي فاش خرجت أنتيغون باش انها تدفن خوها مع الفجر. باش انني نقول هذه المعلومه فقط، الا تعطاتني هاد لا كيسيون ولا هاد لو جونغ دو كيسيون غير خصني نجاوب عليه بهاد الطريقه. هذه هي الطريقه اللي نقدروا نجاوبوا بها الا تحطات ليا سيتيو لو باساج بارابور او بيان دون لوغ. ردوا البال، الا تحطات هاد الطريقه هذه هي الطريقه باش تجاوبوا. الا تحطات الطريقه الاخرى غادي نعطيكم بيان سور كيفاش تجاوبوا، نعطيكم حتى الطريقه الثالثه. خليكم فقط تكمل لا فيديو باش هكذا تفهموا. جيسبر يكون هادشي واضح لكم. خصني نذكر لو جونغ راني ذكرته. دائما كنبدا بسو تيكست اي تيكستري. دائما هذه هي العباره اللي كنبدا بها، ما كنحيدهاش. كنذكر لا بيس بيان، كنذكر لو جونغ لا بيس دو تياتر، كنذكر لو تيتر أنتيغون، كنذكر لوتور دو سون écrivain français Jean Anouilh، كنذكر لا دات دو باريسيون بوبلي en 1944، وكنذكر ليفينمون اللي هو الفكره العامه اللي نقدر نجبدها غير من النص. يعني هنا ما كنكونش محتاج نكون عارف شنو واقع من قبل ولا شنو واقع من بعد، كيخصني فقط نعرف ليفينمون. ولكن باش غنعرف انا ان هذيك لا كيسيون هي اللي تحت ليها الامتحان، سي بوغ سا خصني نكون محيط بكاع النوعيات ولا بكاع لي تيب، ونكون عارف نجاوب بكاع الطرق. بالنسبه لهذا دو باريسيون كاين اللي كيقول 1946، كاين اللي كيقول 1944. انا ملي كنقلب صراحه في جوجل كنلقى دائما اغلبيه 44. نتوما الا كانوا الاساتذه كيقولوا لكم كل واحد كيقول لكم حاجه تبعوا اللي بغيتو. ما نعرف واش الا حطيتو 44 تنقص لكم نقطه ولا ما غتعتبرش صحيحه، او الا حطيتو 46 ما غتعتبرش. الله اعلم. سولوا شي واحد اللي يكون متمكن بزاف باش هكذا تقدروا تعرفوا واش 44 او 46. صافي هذه هي ليكزامبل اللي نقدروا نخدموا به. ديروا كابتور ديكران ولا وقفوا لا فيديو باش تنقلوا ليكزامبل، ومن موراها ان شاء الله ندوزو لو دوزيام اكزامبل. alors بالنسبه لو دوزيام تيب اللي هو situer le passage par rapport à ce qui précède او لا اضطر النص انطلاقا من ما سبق، غير خصك تجاوب بالطريقه الاتيه. يعني هنا خصك تذكر ليه الحدث اللي قبل من هذاك الحدث اللي قدامك، عاد تذكر الحدث اللي قدامك. يعني غير خصك تكون محيط بكاع الاحداث اللي واقعين في لا بيس. سي بوغ سا قلت لك من الاحسن تكون عارف، حيت ما عارفينش لا كيسيون كيفاش غادي تطرح. Alors, situer le passage par rapport à ce qui précède اضطر لنا النص انطلاقا مما سبق، غير خصني نجاوب بالطريقه الاتيه. Dans le passage précédent,
Le prologue présente les personnages qui vont jouer la pièce, aussi le cadre spatio-temporel. هنا en restant toujours dans l'exemple ديال ان اونتيغون خارجه باش تدفن الاخ ديالها مع الفجر. يعني خلينا دائما في هذاك ليكزامبل باش هكذا نقدروا ناثروا النص ونبقاو غاديين في نفس ليكزامبل وما تخربقوش. يعني في الاول الاكزامبل الاول هضرنا على ان اونتيغون خرجت تدفن خوها مع الفجر، وهنايا غادي نذكروا انه شنو وقع قبل ما تخرج تدفن خوها، شنو تقال اولا شنو كان واقع في لافغ. عاد نذكروا شنو وقع في لافغ، عاد نذكروا انها خارجه تدفن خوها، يعني شنو وقع قبل ما تخرج تدفن الاخ ديالها. هنا داكشي علاش قلنا dans le passage précédent le prologue présente les personnages qui vont jouer la pièce virgule aussi le cadre spatio-temporel. يعني في le passage اللي قبل le passage précédent مثلا قال لك par rapport à ce qui précède dans le passage précédent كاين عندنا le prologue اللي كيقدم لينا qui présente les personnages qui vont jouer la pièce، كيقدم لينا الشخصيات اللي غادي يلعبوا في هذيك لا بيس تياترال. aussi bien le cadre spatio-temporel كذلك يقدم لنا le cadre ديال المكاني والزماني اللي كاين فيه الاحداث فيرغول. اي هنا كنبدا نقدم لهم لو باساج ولا ناثر لو باساج اللي قدامي. اي dans ce passage هذا الباساج اللي قدامي l'écrivain parle d'Antigone quand elle sort à l'aube pour enterrer le cadavre de son frère Polynice. هنا كنقول الحدث اللي عندي عادي بلا ما انني نذكر هذاك لو جونغ وداك الشيء كامل ذكرنا في ليكزامبل الاولاني. هذاك الشيء كيبقى في ليكزامبل الاول، وهذا كيخص ليكزامبل الثاني اللي هو خاصك هذا سيتيو لو باساج انطلاقا مما سبق. خاصك تعطي شنو كان واقع قبل، عاد تعطي شنو واقع في هذيك المومون ولا في هذاك لو باساج اللي قدامك. ضروري تقول اشنو وقع قبل. شنو اللي وقع انه لو برولوغ كي بريزونطي لي بيرسوناج او لو كادر سباسيو تمبوريل، ومن بعد عاد كنقول ان اونتيغون خرجت مع الفجر باش تدفن خوها. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ليكزامبل ديال هاد لا كيسيون هادي. من موراها غادي ندوزو ان شاء الله لا كيسيون الاخيره ولا لو تيب الاخير اللي هو سيتيو لو باساج تو كور. Alors بالنسبه لو troisième type اللي هو situer le passage، الا تعطاتكم لا كيسيون بحال ما هكا كتبوا لكم غير situer le passage وسكتوا، غيخصكم تجاوبوا بالطريقه الاتيه واللي هي 1 plus 2 égale 3. ما غاديش تفهموا مزيان، ولكن 1 plus 2 égale 3 كتعني انك غتاخذ ليكزامبل الاول وغتزيد عليه ليكزامبل الثاني وغتجمعهم بجوج وغتعطي بهم لا ريبونس ليكزامبل الثالث. باش نفهمو خصنا نشوفوا اكزامبل يكون حي. ناخذ دائما المثال ديال اونتيغون باش خرجت تدفن خوها مع الفجر ونطبقوا عليه هذا المثال هذا. الوغ الا قالوا لكم سيتيو لو باساج خصكم تاخذوا ليكزامبل الاولاني ديال سيتيو لو باساج بارابور ا لوفر او بيان دون لوفر وتزيدوا عليه ليكزامبل الثاني ديال سيتيو لو باساج بارابور ا سو كي بريسيد وعاد تزيدوا عليه l'événement tel. يعني le texte est extrait de la pièce théâtrale genre tragédie moderne nommée Antigone. يعني هنا شنو درنا؟ خدينا ليكزامبل الاولاني اللي هو لو جونغ ديال لا بيس، لو جونغ ديال لوفر انه tragédie moderne. le texte est extrait de la pièce théâtrale genre tragédie moderne nommée المسمات Antigone. هنا ذكرنا لو تيتر. Deux grands écrivains français, Jean Anouilh, هنا ذكرنا l'écrivain, publié en 1944. هنا ذكرنا la date de parution. Dans le passage précédent, هنا غادي ندوزو l'exemple الثاني اللي هو la situation de passage par rapport à ce qui précède. Virgule. Dans le passage précédent, يعني passage اللي فات, le prologue nous fait une présentation de personnages et du cadre spatio-temporel. في الباساج اللي فات البرولوغ عطانا واحد التقديم للشخصيات وكذلك للكادر ديال الزمان والمكان. et dans ce passage il nous parle d'Antigone quand elle sort à l'aube pour enterrer le cadavre de son frère Polynice. j'espère يكون كلشي واضح وباين وغتكونوا فهمتوا الكونسيبت. شوفوا انا يديا كيولاو
فاضليا داك الماركر في يديا غير باش تعرفوا راني خدامه معكم. معليش المهم كنجمعوا ليكزامبل الاول ديال la situation de passage par rapport à l'œuvre اللي كنذكروا فيها le genre, le titre, la date de parution, l'écrivain et l'événement. كنديروا هذاك الشيء كامل وعاد كندوزو la situation de passage par rapport à ce qui précède. كنذكروا شنو فات عاد كنذكروا الحدث اللي حنا فيه. يعني 1 زائد 2 إيكال 3. هادشي اللي كاين بالنسبه لو troisième type اللي كيتعطى لكم كوم كيستيون يقولوا لكم سيتيو لو باساج ويسكتوا. الا قالوا لكم سيتيو لو باساج خاصكم تجمعوا ما بين 1 و 2. الا قالوا لكم سيتيو لو باساج بارابور ا سكي بريسيد خاصكم تقولوا اشنو داز عاد الحدث اللي قدامكم. وإلا قالوا لكم سيتيو لو باساج بارابور ا لوغ خاصكم تقولوا لو جونر, لو تيتر, لا دات دو باريسيون, ليكريفان, لو تيتر قلنا اي لي زيفينمون. ليفينمون ديال اولا الحدث ديال النص. هادشي اللي كاين بالنسبه لا فيديو ديال اليوم. جات طويله شويه ولكن ماشي مشكل. جيسبر نال اعجابكم وسورتو تفيدكم ويكون كلشي واضح وباين. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو. ابونيفو الا كنتو جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وديروا لي ان لايك الا عجبتكم لا فيديو وحتى الا ما عجبتكمش ديروا ان لايك. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وتهلاو في راسكم حتى اون اوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.